حبايبي الحلوين، وحشتوني كتير كتير. النهاردة هنعمل مع بعض صينية كنافة خطيرة، تكاتها وحركاتها معايا. يلا تعالوا نسمي الله ونصلي على الحبيب، قلبك يطيب. ونبدأ مع بعض بالكريمة الكدابة. معانا كوبايتين ونص لبن، معانا 3 معالق سكر أو معلقتين حسب ما تحبوا السكر، معانا 3 معالق كبار نشا مليانين. كل ده بنقلبه على البارد. تمام. كوبايتين ونص لبن، هنحط عليهم معلقتين سكر، 3 معالق نشا مليانين، حبة فانيليا، فانيليا سايلة أو فانيليا باودر. هنحطها على النار، هنقلبها الأول على البارد، بعد كده هنحطها على نار متوسطة وإيدنا فيها على طول لغاية لما تربط. الحلوة بقى إن احنا هنقوم جايبين معانا معلقتين قشطة من بتوع اللبن. بعد كده هنقلب كده على النار، وأول ما تربط معانا هنغطيها ونسيبها على جنب. معانا بقى نص كيلو كنافة متفرزة قبلها بيومين 3، أحلى وأحسن. أنا جيت أجيب بقى الطبق اللي هو الإزاز، قلت يا بت مش مقضي، يلا نجيب الطبق العادي اللي هو الستانلس ستيل علشان أقدر أفركها كويس. لازم تتفرك كويس قوي، لازم الكنافة تبقى ناعمة. يعني لو هي جاية لك كنافة شعر، نضربها ضربتين في الكبة، نطحنها شوية علشان تتغلغل في 3 معالق سكر بودرة. غيرت الطبق علشان أعرف أشتغل براحتي. 3 معالق كبار لبن بودر سكر معلش، ونقلبهم مع بعض. السكر المطحون بيخلي الكنافة لونها طعمها حلو قوي. يعني هما 3 معالق هتطحنيهم في المطحنة أو تجيبوهم جاهزين زي ما انت عايز. أهم حاجة يتغلغلهم في الكنافة. كل دي سبب من أسباب إن احنا بنطلع الكنافة بتاعتنا زي بتاعة المحلات وأحسن كمان. يعني الكريمة تعمليها وتسيبها تبرد، ما تحطهاش على الكنافة وهي سخنة. الكنافة وهي متفرزة أحلى بكتير لما بتجيبيها طازة. 3 معالق معانا سكر بودرة بتغلغلهم في النص كيلو بتاع الكنافة. انتي ظبطي نفسك بنفسك. نص كيلو كنافة بياخد معانا مج كامل من اللي بنشرب منه الشاي ده، اللي هو 250 جرام سمنة. وياريت السمنة تبقى دافية، ده بيساعد ان الكنافة بتشرب السمنة، بيساعد ان الكنافة بيتغلغلها فيها اكتر وبتطلعها لون حلو. كمان بتبقى طعمها حلو قوي، مايل كمان كده اللي احنا بنشتريها واحسن كمان. ولونها وهي بتدخل الفرن بتبقى ذهبي خطيرة. اسمعي كلامي، وانت هتطلعي صينية كنافة هتشرفك قدام ضيوفك قدام عيلتك، ومش هتشتري من بره تاني خالص ابدا. مقادير سهلة وعلى قد ايدك. يعني نص كيلو كنافة هياخد كوباية سمنة. خلصنا كده، دهنا الصينية سمنة وسخناها علشان لما تيجي تقلبي الكنافة تطلع منك وما تلزقش. هناخد نص الكمية وبإيدك الحلوة تبططيها، تكبسيها. أنا عايزاها تلزق في الصينية وانت بتبططيها كده، ما يبقاش عايزة أي فراغات. لو بقى في فراغات الكريمة هتنزل، هتتلسع منك، هتلزق في الصينية، هتتهرد. مش عايزين أي حاجة من دي خالص. كبسي كبسي بإيدك الحلوين واعملي حواف كده علشان الكريمة ما تخرجش من الجوانب وتتلسع وتتحرق. بعد بقى ما كبسنا بإيدينا، هنجيب بقى كوباية أو ال- الهراسة بتاعتنا دي، ونضغط عليها قوي بحيث إن الكنافة بتاعتنا تتظبط في القاع آخر تظبيطة. هنجيب بقى بإيد الكنافة من الحوافي كده، أنا عايزة يبقى ليها حافية من الجناب علشان لما تيجي تقلبيها يبقى مظبوطة على قد الصينية بالظبط. وكمان الكريمة ما تخرجش من الجوانب. تمام. كل حاجة قدامكم واحدة بواحدة. هننزل بالكريمة زي ما انتوا شايفين كده. بعد ما بردت أحسن وأحسن علشان تقدري تتحكمي فيها. افرديها بإيدك كده. تمام، ما نوصلش للأطراف، ما نخليش الصينية تتبهدل مننا عشان ما تتلسعش
وريحتها تبقى طالعة في الفرن. خلاص الخطوة دي مهمة. هنسيب الكنافة تشمع كده لغاية لما نحط الطبقة التانية عليها، يعني 5 دقايق تتشمع هتبقى مية مية معاكي. هنسوي بإيدينا الحلوين كده الكنافة من فوق، بحيث إن كل الأول الكريمة تتغطى، علشان وانت بتبططيها بشويش الكريمة ما تطلعش من الجوانب وتبهدل الدنيا. كل ده قدام عينيكم اهو، ما عملناش أي حاجة صعبة، كله بإيدينا الحلوين. ومقاس الصينية بتاعت الكنافة أكبر واحدة في ال3 صواني بتوع البسبوسة، صواني دريكة ومش واسعة، دي اللي بتطلع لك الكنافة أحلى وأحلى. وكمان الصواني الألمونيا بتدي كنافة تيست عالي، بتخليها تستوي، بتخليها لونها يحمر، وكمان بتخلي الأطراف بتاعتها مقرمشة وسهلة قوي. سوينا الكنافة بإيدينا الحلوة، والتكة بقى هنحط حتة زبدة على الوش أو حتة سمنة وندخلها الفرن. بعد كده أول ما الأطراف بتاعتها تحمر هنفتح عليها الشواية. السكر أو الشربات بتاعنا أو السيرب 2 كوباية سكر، عليهم 1.25 كوباية مية. تمام، المقادير دي مظبوطة بالظبط، علشان شربات الكنافة نص نص، لا سايل قوي ولا جامد قوي، يعني متوسط. 2 كوباية سكر، 1.25 كوباية مية بنفس معيار الكوباية بتاعة السكر. بحب أحط الليمونة بعد ما أعصرها معاها، كيس فانيليا. هنسيبها على النار لغاية لما تغلي. أول ما تغلي معانا هنهدي النار ونعد من 1 ل20. بعد كده نقفل النار عليها خالص ونسيبها تهدى، وحتة سمنة بلدي، ونقلب بقى مع السيرب أو الشربات بتاعنا وندخلها التلاجة. الكنافة بتاعتنا سخنة ملهلبة، هنقوم حاطين عليها الشربات سقعان، هتبقى أحلى كنافة معانا. لو عايزيها مقرمشة هيبقى السكر سقعان، الشربات سقعان، أو السيرب كمان، والكنافة ساقعة، والعكس صحيح. وكمان لو عايزاها طرية قوي نغطي الكنافة بتاعتنا، هتطلع أحلى وأحلى. هنزينها بقى بأي مكسرات عندنا، فول سوداني أو جوز هند، مكسرات بندق فستق اللي عندكم، أو تاكلوها سادة كده. يا سيدي يا سيدي عالطعامة، عملناها بمقادير حلوة مظبوطة، وكل حاجة بالتكة. أتمنى فيديو يعجبكم، وما تنسونيش بلايك، شير، تعليق حلو منكم. رمضان كريم يا رب العالمين، يجعل بيوتكم عمرانة بالخير. وما تنسوش دعائنا لإخواتنا بالنصر يا رب العالمين. قطعنا الكنافة بعد ما هدت معانا طرية، الكريمة بتاعتها مظبوطة، طالعة التكة بالظبط زي اللي بنشتريها من بره وأحسن كمان. أتمنى تجربوها وتقولولي في التعليقات إيه رأيكم. ورمضان كريم عليكم يا رب العالمين. دمتم في رعاية الله.